السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من قناة ميدو براند. فيديو النهاردة معانا الصب زي ما انتوا شايفين الشحن ده. زي ما انتوا عارفين بقى طبعا صب شحن يعني سكت على طول، يعني من غير ما تفكر كده السكت بتاعه اتكسر وهو ما بقاش شغال. تمام، هنفك الطبقة دي. هنا في 4 مسامير زي ما انتوا شايفين قدامكم كده. عندك 1 2 و3 و4 الناحية التانية، هتفكهم هيطلع معاك الوش ده. هنفكه كده مع بعضينا. طبعا فكناه زي ما انتم شايفين كده على السريع كده قبل ما نجيب سوكت جديد ونركبه. تمام، قبل ما تخرج كل حاجة لازم تكون عارف انت بتخرج ايه وبتعمل ايه. اللي انت شايف اللون الاحمر هنا اللي بيبقى على تمام الشمال في الاول ده معروف انه بطارية على طول. ليه عرفت ازاي؟ اوعى اعطيك احمر واحمر هنا. تمام، يعني انذار، يعني خلي بالك وانت بتركب. تمام، اللي هي الفيشة نفسها مش السلوك. السلوك كلها زي ما انت شايف احمر اسود احمر اسود احمر اسود احمر اسود. تمام، نيجي للسلكين اللي بعد كده. انت عندك سلكين هنا، واحدة صفرة وواحدة بيضة. تمام، اوتوماتيك دول معناهم انهم مسمحتين. طب عرفت ازاي انهم مسمحتين؟ تمام، لانه عاملهم لك بينهم اختلاف. ماشي. وهنراجع برضه، يعني ممكن يكون كلامي ده غلط. تمام. رقم 3 عندك هنا برضه زي ما انت شايف ده سلكين برضه. ماشي، وبعد كده البتاع الكبيرة اللي هي الإضاءة دي. طيب لو احنا بقى قلبنا كده وبدأنا نبص ايه اللي مكتوب عليها من جوه. ماشي، أول واحدة باتري زي ما انت شايفها BET يعني بطارية. حاول تجيب لكم كده بقى من تحت من هنا. تمام، عندك تاني واحدة ار وال يعني رايت وليفت، يعني سماعة يمين وسماعة شمال. وعندك هنا برضو رقم 3 مش عارف باينة قدامكم ولا لأ، اللي هي دي. حاول برضو نظهرها لكم قبل ما نشتغل صيانة، عشان هنفكهم ولما نيجي نركبهم هنحتاج الكلام ده. تمام، عندك هنا ليد بلس وليد ناقص، يعني ده ليدات نور، اكيد النور اللي جوه. تمام، وده برضو مكتوب عليه RD اخر واحد اللي هو انا ماسكه في ايدي ده. ليد وارضي وانتن، اكيد ده خاص برضو بالانتنة وليد وارض. تمام. ماشي، احنا عايزين بقى نفك المنطقة دي كلها. نفكها ازاي؟ هنخلع السلوك بتاعتنا كده عادي خالص. زي ما انت شايف خلعناهم خالص. زي ما انت شايف السلوك هنا، لو معرفتهاش في الاول هتلبس في الحيط. شايف السلوك؟ بس طبعا موضحة قدامك. انا قلت لك هنا فيها اصفر وفي 2 بيض. تمام، وفي حتة برضو صفرة برضو هنا اهي. انا وضحتهم لك في الاول علشان وانت بتفك في البيت ولا حاجة تبقى عارف. وعرفنا ان ده البطارية، وحتى ملحوم هنا على البطارية بتاعته زي ما انت شايف قدامك اهو. طبعا ده بيجيب ساعة بطارية 3000 مثلا امبير عشان بيقعد فترة. فطبعا هتفك هنا المسمارين دول، وبعد كده تطلع القطعة الكبيرة دي اللي مكسور فيها السوكت. ادي يا سيدي الشريحة قدامنا اهي. طبعا احنا شرحناها قبل كده. معاك هنا مايكرو كنترول. تمام، ومعانا هنا 2 IC صوت صغيرين شرحناهم برضو ازاي بيدخلوا قبل كده. هبقى اسيب لك لينكات تحت ازاي ترفع الاي سيات دي لو محروقه. وقلنا طبعا ممنوع توصل البطاريه. تمام. ممنوع توصل قصدي شاحن 5 فولت اللي هو بتاع الشحن مكان البطاريه على طول، لان انت كده هتحرق الدايره. وبرضو كنا شارحينها في فيديو قبل كده. هتلاقي ان شاء الله كل الحاجات دي تحت في صندوق الوصف. تمام. احنا كل اللي هنعمله ان احنا هنركب السوك التاني اللي هو ده. ماشي، هنركبه مكانه تاني. بس اهم حاجة ان انت ايه تتأكد منها. طبعا الشحن دايرة الشحن بعد ما تركبه تتأكد منها. تاني حاجة بقى تعمل لحام حديد. تمام، بالمعجون الاتنين في واحد، بالمعجون ده. تمام، بتلاقي عند اي حد بتاع قطع غيار موتوسيكلات. ماشي، بتخلط البتاع وتحطه على السوكت علشان ما يتكسرش تاني، لان انت برضو بيبقى ضعيف بعد ما بتلحم. لانه لو اتكسر تاني خلاص زي ما انت شايف البورد هنا بتتقشر. ماشي، فاحنا هنلحم وبعد كده نحط لكم لحام حديد، واوريكم الفيديو في الاخر بعد ما نلحم ان شاء الله. بس زي ما قلت لك اياك حذاري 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 توصل ال5 فولت مكان البطارية. البطارية مكانها فين اللي هو الاحمر ده. وحذاري تعكس الاطراف. حذاري توصل هنا 5 فولت مكان البطارية وعايز تقلبه شحن مباشر ولا حاجة، شرحناها في فيديو قبل كده تلاقيه تحت. تمام. وحذاري المرة التانية ان انت تقلب اطراف البطارية وتحاول تركبها بالعافية. تمام، يلا بينا بقى نلحمهم. طبعا احنا لحمنا قبل كده فهنلحم ونرجع لكم تاني بعد ما نحط اللحام الحديد الاتنين في واحد بإذن الله.
زي ما انت شايف كده لحمنا السوكت. انا جايب لك السوكت من ظهره اهو. تمام. السوكت طبعا بيبقى فيه فردتين، فرد ارضي وفرد كهرباء، مفيهوش اي حاجه تاني. تمام. وواصل على البورده منوره اهي. كل اللي يهمنا قبل ما تقفل وتحط اللحام انك تقيس تمام البطاريه كده من ورا وتشوف هيديك كام. ماشي. هنقيس كده مع بعضينا. معلش عشان بصور بس بايد واحده، فهقيس انا وارجع لكم تاني. زي ما انت شايف هرجع هنا تاني. تمام. انا بس عشان بصور بايد واحدة اهو. نقيس 39. نثبت بس عشان ايدي بتتهز. اثبت عشان ايدك ما تتهزش. 39 بيزيد قدامك. لو جاب 40 يبقى بيشحن. كده بيشحن معانا. كده فاضل النقطة الأخيرة. تمام. وهي ان احنا نلحم لحام حديد على السوكت كده من ورا وهو راكب عادي، مفيش اي مشاكل. وتخلي تمام السوكت بتاع الشحن ده راكب عادي، علشان اللحام الحديد لو دخل جوه بيعمل له مشاكل. تمام. هنلحمه كده والسوكت راكب جواه عادي، ما تقلقش، مفيش اي مشكلة هتحصل ان شاء الله. ولو انت يعني خايف قوي ان في مشكله تحصل للصب ولا حاجه، هتجيب اي سوكت عندك بايظ جاي من شاحن قديم او وصله قديمه ولا حاجه. تمام. وتركبها بس تبقاش وصله في الكهرباء طبعا. تمام. وتلحم عادي، وبعد كده الصب هيشتغل معاك تمام باذن الله. انتظرونا لحد ما نشغل لكم الصب باذن الله. كده حطينا اللحام الاتنين في واحد. نستنى بقى لما ينشف خالص. طبعا ده بيعمل مصدات كمان لو حد زاح السوكت بالجامد. تمام. فبيعمل مصدات عشان السوكت ما يرجعش لورا ويبدأ يتكسر ويتخلع من على البوردة. عندك هنا من على الجنب برضو حاطين شوية، ومن على الجنب التاني حاطين شوية. نستنى لما ينشف واوريكم المنظر بعد ما ينشف ان شاء الله. انتظرونا. طبعا زي ما انت شايف بدأ ينشف خالص ولونه يبيض زي ما انت شايف اهو. بس اهم حاجة وهو بيبدأ ياخد الدرجة دي تبدأ تخلع السوكت بالراحة وتركبه تاني. تمام. تخلع السوكت بالراحة اللي هو كابل الشاحن وتركبه تاني، مش قصدي السوكت، انا قلت السوكت سوري. تخلع كابل الشاحن وتركبه تاني. تمام. علشان ما يعملش يبيتش مكانه مكان. تمام. ويروح لاحم على كده. لا، انت بتخرج هتلاقي طبعا حاجات جايه على طرف كابل الشاحن، تقشرها وتشيلها وتروح مركبه تاني 3 4 مرات. تمام. يعني مثلا انا هعمل كده، هحاول كده اقرب لكم قوي. شايف؟ اخلع بالراحه اهو. شايف الحاجات اللي طالعه دي؟ شايفها؟ طبعا تمسحها كده علشان السوكت يركب مكانه وتبدأ تركب تاني. ماشي. طبعا النور نور تحت ايدي اهو عشان برضو الناس بتقول 3 4 مرات بالطريقة دي. تمام. وتسيبه شوية بقى لحد ربع ساعة مثلا لحد ما ينشف خالص. تمام. بعد ما ينشف خالص هنرجع لكم ونشغل بقى الصب ان شاء الله. يكون كمان البطارية شحنت، لان انا سايبه على الشاحن زي ما هو. وزي ما قلت لكم عرفتكم في الاول ازاي تفك الحاجات وتركبها. وادي كده المنظر النهائي. تمام. زي ما انت شايف السوكت ركب. عايزين نجيب الشاحن بقى بتاعنا ونقول كده بسم الله ونركب. زي ما انت شايف النور بقى موجود. طبعا الحاجات دي انت شايفها في الاول، بس طبعا انا قفلت لكم عشان نشغل ونقول بسم الله كده عادي. تمام. وادي الصب اشتغل معانا. طبعا هنقفله بقى لحد ما يشحن عشان صاحبه يجي يستلمه. تمام. وبكده يبقى وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. متنساش لو عجبك الفيديو تعمل اشتراك في القناه وتفعل الجرس. وشكرا ليكم ولدعمكم لقناه ميدو براند، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.